ارواح لي هنا تشوف هنا في ال live. ارواح يا عرة الرجاله، يا الرخيص الطحان. جبت ال numéro التليفون تاعي privé وراك تعيط لي، راك كل دقيقه numéro جديد. كل ما نبلوكيك تخرج لي ب numéro جديد. غدوه نشكي بك. استنى استنى، غدوه ان شاء الله نديرك الشغل. استنى يجبدوك من كرش امك يا واحد الطحان، يا عرة الرجاله، يا الرخيص. Dédicace ليك يا واحد المرخص، يا عرة الرجاله، يا الكلب. وشنو؟ ايه نروح la police نشكي به غدوه. استنى. ما كاش سماح ولا سماح، والله ماني مسامحاتك. كيما هذاك الشمات هذاك اللي شكيت به. خليها. ها استنى تشوف. هذاك والله غربات في السن وانا زاد معاهم في الهضره غير شبع الدق هكا باش ترباو. دوك عم بالكم واقيلا مهبل، انا عايشين في غابه واقيلا. ها السنة هلعب معايا دوك نلعب معاك تما. قول لهم كيفاش جبت ال numéro هكا باش تتربى. عجبك ال dédicace خويا؟ صحيتي لي يا عمري، صحيتي. يكون عجبو ال dédicace. تحب نزيدك واحد؟ نزيدك، بصح واحد لازم يكون طويل. ومن بعد استنى كي نكمل نشبع مليح. الزوبيا هاي تخلو جدي tranquille ولا كيفاه؟ صحيتي ليلي، ديريها لولي هادي dédicace ليه، dédicace ليه هادي. يا عمر غلق الباب، courant d'air. استناو تشوفوا. ولاو يعيطوا لي رجاجيل في ال privé. ها سنة تشوفي المرخص، كل يوم تجيب لي numéro جديد تعيط. غدوه ان شاء الله نلتها لك. ها سنة. معفونه تعيفي، بصح راكي تتفرجيني، راكي تكحلي عليا كي طلعتي لي شاني. علاه ما تبلوكينيش وتروحي؟ علاه كي قاعده عندي؟ نعرف وحده ما نحملهاش ونعيفها نبلوكيها. جوعتيني. نوضي تاكلي مدام، نوضي نوضي، بكي على صحتك مدام، ما ديريش الريجيم. الريجيم خليه المالي على هذوك الجيحات هذوك اللي يقعدوا يديروا الريجيم باش يديروا la taille، وهي جايه كي السلوقيه ما عندها لا la taille لا والو. مدام وحين فهمك. الا على الراجل، الراجل يحب الدحديح. C'est démodé madame، هذيك القصبه démodé عليك وعلى الماكله مدام. واذا حبيتي تنحي الكرش، الكرش راهي à la mode madame، راهي très à la mode. خطيك مدام، خطيك. خلي جدهم هذوك الجيحات يديروا la taille، يقعدوا يدوروا بها وحدهم. اما الحمد لله يا ربي. مليحة الماكلة مدام، صحتك. بكي على صحتك، واحد ما يبكي عليك مادام حتى راجلك يقوم بك. كي تكوني بصحتك، كي تروح لك صحتك يولي ما يشوفش فيك. ديها من عندي مدام، يجيب وحده اخرى مدام، حق ربي نجيب لك وحده اخرى. مازال ما تموتيش déjà يكون مصاحبها، باش غير تموتي يجيبها للدار هكا. تسمى لازم تكوني بصحتك. هي الحمد لله يا رب. شحال نكره نشرب هاد الكيسة ما فيها حتى goût. شوفي مدام، كي تكوني بصحتك هو يقيمك، هيه يوقف معاك. عمر مصاحب pour le moment راهو على يدي، parce que مازالني على ديداني، ومازال مازال مازالني بخير عليا، مازالني بقدري وشاني. وشكون قالك طاحت بيا؟ او نهار اللي طيح بيا نقول لك ماشي غير مصاحب، راهو موجدها باش يجيبها. mais مادامني بصحتي عليا وعلى اعدائي. oui oui دوكا لا لا مادام يخافني يخافني حق ربي. جادورة تحسبيني عاقلة، غير اللي تدعي عليها يماها بالشر تجي تصاحبو. والله قطرة الندى قطرة هكذا نورمال نحينا كاع القهمة. يلا شكرا حبيبي الغالي، يعطيك الصحة. هيا نروحو نغسلو يدينا مدام. او هذاك ال moustache. مازالني على ديداني ومازال مازال مازالني بخير عليا اختي. هكداك هكداك الحمد لله يا ربي. شحال تعجبيني، ربي يحفظك. I love you, I meet you, I see you, I hear you. تعرفيها مدام؟ هيا I see you, I hear you ياك. ورا ال dentifrice تاعي وليه اخي. شويده شويده شويده، كل حاجة خسروها، كل حاجة جبدوها. يا لطيف. نغسلو بهذا نشوفو كيف الحالة.